والله العظيم لن ننجح ولن نفوز ولن نفلح إلا باتباع هدي الكتاب والسنة. تمتع باتباع الهدي، واجعل اتباع النبي صلى الله عليه وسلم أمام عينيك ونصب ناظريك في كل حياتك. هل فعل هذا عليه الصلاة والسلام؟ افعله. لم يفعله؟ لا تفعله. عش حياتك كلها مقتفيا ومقتديا وسائرا على نهجه وعلى سيرته وعلى خطاه وعلى طريقته، ستفلح وسنفلح جميعا وننجو بإذن الله تبارك وتعالى. فلا فلاح ولا نجاة ولا خير فينا ولن نكون من أتباعه صلى الله عليه وسلم يوم القيامة إذا لم نكن من أتباعه في هذه الحياة. تريد مرافقته صلى الله عليه وسلم في الجنة؟ اتبع هديه هنا في الدنيا، اتبع هديه حتى تلقاه صلى الله عليه وسلم عند الحوض، فتشرب من يده الشريفة شربة هنيئة لا تظمأ بعدها أبدا، ثم يأخذ بيدك ويدخلك الجنة.